عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 987، وكتابنا هو المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ونحن وقد استعرضنا قواعد الإهلاك الجزئي كما جاءت في القرآن الكريم، ونطبقها فيما حدث للمسلمين من خلال كتب التاريخ. وهذه حلقات خاصة عن عام من الإهلاك الجزئي أو من العذاب، وعام 841. وقد سجل هذا العام أحداثه المؤرخ العظيم تقي الدين المقريزي في كتابه السلوك. ونحن لازلنا في شهر ذي القعدة 841، هذه الحلقة العاشرة من هذا المحور. وفي الحلقة السابقة كان بقى السلطان برسباي كان عهد لابنه وهو على وشك الموت، وابنه بقى اللي هو تولى فيما بعد باسم يوسف، جمال الدين يوسف أبو المحاسن. وطبعا ظل مدة صغيرة وأزيل عن الحكم. المهم في يوم الجمعة 6 ذو القعدة السلطان استدعى بدر الدين حسن بن نصر الله إلى القلعة، وعملوا كاتب السر عوضا عن ولده الذي توفى، طبعا توفى بالطاعون. فنزل في موكب جليل على فرس رائع بقماش ذهب. شوف بقى، ده اللي هو كاتب السر اللي هو سكرتير السلطان، يلبس الخلعة اللي هي خلعة الوظيفة. طبعا الخلعة معناها ان هو بيلبسوه زي معين باسم الوظيفة بتاعته، وبعدين قماش ذهب على الخيل اللي هو راكبه، واخرج له من الاسطبل السلطاني. وخلع معه ايضا كذا اللي هو ابن السويفي في حسبات القاهرة عوضا عن دولات خجا. دولات خجا ده اللي هو كان الامير المملوك اللي عملوه محتسب وخوف الناس، وبعدين مات طبعا بالطاعون. وبعدين في هذا الشهر أتلف الجراد بضواحي القاهرة كثيرا من المقاتي كالخيار والبطيخ والقثاء والقرع. وبعدين يقول لك ووقع الطاعون في الغنم والدواب، يعني مش بس الطاعون في الناس، يعني ده في الغنم والدواب. يعني شوف بقى التعذيب، ربنا سبحانه وتعالى بيسلط عليهم الطاعون وحتى في الغنم والدجاج، بحيث ان هم ما لوش حاجة ياكلوها. ووجد في النيل سمك كثير طاف قد مات من الطاعون، يعني الطاعون وصل للسمك. ولك أما الطاعون فإنه كما تقدم ابتدأ بالقاهرة في أول شهر رمضان وكثر في شوال، حتى تجاوز عدة من يصلى عليه في مصلى بيب النصر كل يوم 400 ميت سوى بقية المصليات. كان في مصليات مخصوصة للصلاة على الميت، على الموتى يعني. فكان أشهر مصلى بيب النصر كان كل يوم 400 واحد يموت. وبعدين بقية المصلات أكثر بضع 10 مصلى، ومع ذلك فلم تبلغ عدة من يرفع وراقد ومرزقات 400. وسببه أن الناس أعدوا توابيت للسبيل، يعني مش كان كل حاجة بيبلغوا عنها، لأن بعض الناس ابتدوا يعدوا توابيت للموتى، ومعظم من يموت هم من الأطفال والإباء. ولو من أعجب ما وقع في هذه الأيام أن رجلا نادى على قباء في عدة أسواق فلم يجد من يشتريه لكساد السوق. واحد عايز يبيع قباء اللي هي العباية يعني، يا أخوانا مش حد اشتراها، رجع روح بها. وبين ويقول لك وكان سوق الرقيق قد أغلق. كان في سوق للرقيق، يعني كان الرقيق يؤتى بهم إما من الجنوب من أفريقيا، وإما من الشمال من أوسط آسيا ومن أوروبا إلى آخره، ومن الأتراك إلى آخره. وكان يباع الرقيق وخصوصا الخصيان كانوا يقاموا بخصيهم، استغفر الله العظيم. فالطاعون عطل الكلام ده كله. كان سوق الرقيق قد أغلق وتعطل بيع الرقيق لكثرة من يموت منهم. كانوا بيجوا طبعا مش عندهم حصانة، فأول ما يجي الوباء كانوا يكونوا أول ناس يموتوا. يعني الناس اللي هم عايشين في مصر
حصل لهم طاعون قبل كده مرة واثنين وثلاثة، فبعضهم اكتسب حصانة. الناس اللي جايين جداد دول، وخاصة العيال الصغيرين الإماء والعبيد الصغيرين والأطفال والى آخره، كانوا أكتر ناس يموتوا. طبعا لما يموتوا كانوا بيستراحوا من الهم اللي بيشوفوه الأحياء يعني. فاحتاج رجل، يقول لك وتعطل بيع رقيق فيه لكثرة من يموت منهم، فاحتاج رجل إلى بيع عبد له فأخذه بيده، وصار ينادي عليه في شوارع القاهرة: من يشتري هذا العبد؟ فلم يجبه أحد مع كثرة الناس بالشارع، وإنما تركوا شراءه خوفا من سرعة موته بالطاعون. قال لك هشتريه النهارده وموت بكره، يا عم سيبك. وفي 11 رحل الأمراء الموجودين من فلسطين ومعه نواب الشام إلى غزة إلى الفرات وجامعة تركمان الطائي إلى آخره. يعني كان حتى في الوقت ده الدولة المملوكية بتبعت تجريدات حربية لتحارب العصاة في أقصى سوريا. في يوم السبت 15 قال لك اشتد مرض السلطان ثم حجب عن الناس، محدش عاد بيخش عليه. فلما تدخل احد من الامراء المباشرين سوى عده ايام سوى الامير ينال شده شربخانه اللي مش بيخش عليه الا الجراع اللي هو مهتم بالشرب. والامير علي بيه والامير صفي الدين الجوهر الخزندار اللي هو بتاع خزنه السلطان، والامير جوهر الزمام. وبعدين في صعد القاضي هذا والارجاف يقوى والامراء السلطانيه في حركه. اللي بيحدث دايما انه بقى لما السلطان يشرف على الموت يبتدي بقى ايه يبين بقى الشاطر اللي هو يظهر عشان خاطر بقى اللي يغلب، لكن هو اللي هيبقى السلطان الحقيقي. ف شيء طبيعي بقى يحصل فيه منازعات وفتن وبتاع، وده بينعكس على احوال الناس، لان الناس دي بتتخانق مع بعضها في الشوارع في الى اخره. يحصل سلب ونهب وسبي للنساء اللي هم المصريات الى اخره يعني. فيقول لك ايه بقى: هذا والارجاف يقوى والامراء والملوك السلطانيه في حركه، وقد صاروا فرقا مختلفه الاراء، والناس على تخوف من وقوع الحرب، وقد وزعوا في دورهم. واخفى اهل الدوله اللي هم الجماعه المدنيين اللي بيخدموا السلطه، او حتى جماعه العسكر برضو، اخفوا اولادهم ونسائهم خوفا من السلب، طبعا من السلب ومن السبي. واهل الصعيد واهل النواحي بالصعيد ووجه البحري راحوا باعتين عيالهم في الصعيد وفي الوجه البحري. وقد نجم النفاق بينهم، كل واحد منهم ينافق الاخر، وكلهم طبعا بيستعد عشان خاطر مين من هو اللي هيظهر يبقى هو صاحب الكلمة في الدولة اللي جاية، يعني في بعد ما يموت السلطان. وقد نجم النفاق وخيفة السبل شاما ومصرا، يعني السبل يعني الطرق أصبحت يعني مخوفة، الناس تخاف تمشي سواء كان في الشام أو كانت في مصر. وتناقصت عدة أموات بالقاهرة ومصر منذ ظهور هذا الشهر. وفي أخرتها الشهر هجم على المسجد الحرام بمكة سيل عظيم ملأ الحرم من غير تقدم مطر بمكة. ده هو الذي حدث في شهر ذي القعدة. دايما المشكلة في الاستبداد ان السلطان بيواجه مشكلة قبل ما يموت، عايز يعهد لابنه وعايز الناس كلها تجتمع على ابنه، ويأتي الناس طبعا كل واحد منهم يظهر للسلطان ان هو سامع ومطيع، ويجدد العهد للسلطان ولابنه. لكن في حقيقة الأمر كل واحد منهم عايز يكون أول واحد يثبوا على السلطة. ودي مشكلة ولاية العهد ومشكلة تداول السلطة كما قلنا وكما نكرر هي موجودة دائما، أن الذي يصل إلى السلطة بالاستبداد أو بالمكر لابد أن يمكر بنفسه. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم
وما يشعرون. أكابر المجرمين هم أول ناس يعانون من مكرهم، يعني يمكرون بالغير ولا يعرفون أنهم يمكرون بأنفسهم. وهي حلقة دائرة شغالة على طول من أيام أبو بكر الصديق وحتى الآن. أهلا وسهلا بكم أحمد برنامجكم الأساس القرآني وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.